يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم الغوالي؟ طبعا ما عندنا شي نصور لكم اياه، كله نفس الشيء. اليوم ماتت عندي هاي الفرخة، فقلت الله طلع ال story اليوم. هاي الثانية ماتت، شموتن واحد ماكلة اكل وماكلتها زاقت. عليك ما يمرون يجرحون بحكيهم، ناس النكرة والطيب شفاد الطيب بيهم. عليك ما يمرون يجرحون بحكيهم، ناس النكرة والطيب شفاد الطيب بيهم. ولك يا دمع هون يا قلبي لا تأمن، ولك يا دمعي هون يا قلبي لا تأمن. لو ان يبكوا لك عيون لتصدق بكيهم، عليك ما يمرون يجرحون بحكيهم. عرفتهم من بعد ما الوقت فات وتعد.